السلام عليكم ورحمة الله. راح اشتغل معكم هاي العباية. انا هذا البترون المصغر اللي شغالة عليه. اول اشي باخذ خط الامام وخط الكم. طول الكم عندي 70. راح انزل اول خط 22 اللي هو طول حفرة الكم، بس انا هذا هيك حاط مشان الخطوط اطلع فيها خطوط العرضية. الطول اللي عند الخصر 40، اللي عند الورك يعني طول الورك 20 سنتي. بنقسم 20، 40، 50، 60، يعني طول البترون كله 60 سنتي. بطلع خطوط العرضية. أول خط عندي 70 اللي هو طول الكم، وعندي الخط الثاني راح يكون 75. هاي هون نزول ميلان الكم من تحت، بننزل 15 سنتي وبنرسم خط الكم. فتحة الكم بدها تكون من 15 ل 18 حسب حسب الرغبة، يعني حسب ما تكون عند يعني انتو كيف بتحبوا. عند المعصم بتكون ماسكة على الايد. اول خط، خط الصدر راح يكون العرض عندي 75. الخط الثاني راح يكون 65. الخط الثاني، الخط الثالث راح يكون 63 اللي هو خط عند خط الورك. آخر خط عندي اللي هو الطول، الطول راح يكون العرض أقصد من 50 سنتي ل45. أنا خليته 45، رديت عدلت حطيته 50 لأن هي من تحت يعني مي واسعة العباية. هنا من تحت الكم آخر نهاية الكم بعمل هيك التفاف بسيط وبنزل لتحت. العباية فيها خط من الأمام. أنا هون بحط زيادة 2 سنتي أو 3 سنتي للعباية، لأنه العباية مفتوحة من الأمام، مفتوحة يعني بس راح تتخيط. بتشوفوا انتوا الصورة كيف فيها خط خياطة بس بينفتح، بنحط الزيادة وبنخيط لعند الياقة. الياقة طولها 20 سنتي. في بنات سألوني عن البترون اللي أنا شغالة عليه كيف أنا عاملة الطريقة. الطريقة أول إشي لازم يكون عندي ملكان مصغر وعندي مسطرة مصغرة قياسات على الملكان، وعملت نمط أنا، يعني عملت قطع صغيرة على المصغر ونجح معي. يعني إلي تقريبا أكثر من 5 سنوات يعني بعمل على المصغر، إن كان بترونات يعني تصويرية، وفي فيديوهات عندي يعني بلاقيه أسهل وللتصوير واضح أكثر. وبعمل بترونات كبيرة، يعني موجود عندي بحسابي باليوتيوب وبحساباتي الثانية. يا ريت تشوفوا الفيديو للأخير لأنه راح أقصه على قطعة، يعني على مصغر كمان. شوفوا الفيديو الأخير، الفيديو يعني مش طويل كثير مدته. وشكرا لكم يلي دخلتوا على حسابي، شكرا لكم وبالتوفيق. كل عام وأنتم بخير بقدوم شهر رمضان، إن شاء الله ربنا يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام، وشكرا لكم.